هذه اخواتي الخضرة غسلناها برشا مرات، غسلناها كيما هكا على الماء الجاري. خضيرتنا باش نطيبوا ان شاء الله كسكسي مع بعضنا. هذه اخواتي الخضيره اللي باش نطيبوا بها الكسكسي نتاعنا: دنجال، بطاطا، قراع، سناري، روسات بصل مع طريف اللحم بركوس، طماطم كعب فريشكا مرحيه نتاع الوقت هذا، حمص مرنخ. هذا الكسكسي السميد، وهذا زيت زيتونه باش نكسكسوه الكسكسي. وان شاء الله كي نبدو في المراحل تو نبدوها مع بعضنا باش نجمعوه اختي في البارد. اخواتي باش نجمعوه في البارد. هذا زيت زيتونه، نصبو كمية باهيه، وهذايا طماطم فرشكه، طماطم كعب، وهذايا طماطم كعب شوية وزيانه، اما الاكثرية طماطم فريشكا متاع مرحيه بالوقت. مادام تو نستغلو، تو طماطم موجودة نستغلو باش نبعدو ديما على الحوايج المصبرات قدر المستطاع، نحاولوا قدر المستطاع. هذا فيه الزيانه وفيه الواحد. نعملو اللحم، عندنا فحات اخرى هي normalement. هذايا الحمص مرنخ مغسول ومرنخ في ماء باش نصبوه بماء، خاطر ماء فيه قيمة غذائية سمحة. ونحطوه تو، نعملو شوية ملح عشاكم. الخضرة تو كي ياخذ غلو نعملو الخضرة طيب ماء البير بحول الله يطيب فيسع ويجي سمح. وتوا اخواتي نهزوه نحطوه على النار متاعنا شعلناها، نمشو نهزو نحطوه في النار. باش نحطو الخضرة نحمصيها ناخذها غلوات باش نعمل ما نقشروهاش الكل الدنجالة، حتى اللكحل راهو فيه فايدة، غير الصغار ما يحبوش برشا. انا نحو صناها بالكدا بالكدا تحت الماء الجاري هكا، شطر نحو شطر نخلي. هذه السناريا اخواتي، دنجال سناريا باش نلوحوهم توا هما والقراع والبصل، قسمناها على 4 ويهبى كل شيء يهبى. والبطاطا نخلوها في الثاني. بسم الله الرحمن الرحيم. نروحو خضيرتنا، نحطو القراع نلوحو تو خاطر خشين قصيناه. السناريا نغطوها ونخلوها تخضر ونمشيو نكسكسو توا. باش نكسكسو اخواتي الكسكسي، باش نكسكسو كيلو كامل. حشوة الملح ونبدو نكسكسو فيه بيدينا. نصبو بشوي بشوي ونبدو نزيدو، نجبدو بصبعنا ونحلو بالكف نتاعنا باش ما نستحقوش لا سكات لا حتى شي. بسم الله. تو كسكسينا نفور نمشو نثنوه. بسم الله. الله الرحمن الرحيم. باش نثنو كسكسينا تو. بسم الله. محلاه خرير الماء، ما شاء الله لا قوة إلا بالله. ونثنوها خواتي كيما هكا، ومن بعد نعبيه في الكسكاس ونمشو نلوحو البطاطا تاعنا. معنا تو بليناه كدا بالكدا، نمشو نلوحو بقية الخضرة بتاعنا البطاطا في الثاني، ونعبو كسكسينا ونحطوه يفور تفويرة ثانية. هاو خلتي باش نعبو كسكسينا، بليناه مليح سمح، ونحطوه فوق المقفول. أنا تو أخواتي يفور كسكسينا عم عليه، نمشو نحطوه ونلوحو قرينات الفلفل. توا باش نصفو التاي أخواتي مع الفرنجية العربي. عملت مشي نصفوه. بسم الله. تو اخواتي مريقتنا طابت ما شاء الله تبارك الرحمن. نوحولها قرينات فلفل محلولين هنا، ديما نحلوهم، ونعملو شوية الزيت ونهبطوها direct من النار. نكملو نسقو الخضرة ما شاء الله بت. نكمل نسقو اياها اخواتي ونوريهولكم كامل ان شاء الله.